السلام عليكم حبيباتي، كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال ان شاء الله. عندي لكم اليوم الحامض المصير بطريقه جميله وغير بمكونين فقط. عندي الحامض حسب الكميه اللي نتوما بغيتو، الملحه، وعندنا زيت الزيتون. غادي نوريكم الكيفيه كيفاش غادي نعملوا زيت الزيتون. بقاو معايا. كيف ما شفتوا معنا كنشدوا الكميه اللي عندنا ديال الحامض ديالنا، كنقطعوها على هذا الشكل هذا، على 4 ديال القطع. كنخليو الحامضه شاده في راسها، ما كنقطعوش 4 القطع حتى نحيدوهم على بعضياتهم. نبقاو مستمرين على هذه الكيفيه حتى كنساليو الكميه ديالنا. وهاد الطريقه ديال التصيار في الحامض معتمده عند المراكشيين بزاف، حيث انهم كيديروا بها التنطيط، كتجي لذيذه بزاف على هذا الشكل هذا. وهاد الطريقه كتخلي الحامض يخرج الماء ديالو، ولكن كيبقى يعني صين، ما كيتفرقش على بعضياته. واخا كنديروا ليه هاد الطريقه هذه التصيار ديالو صافي. كنبقاو غاديين على هذا الشكل هذا كيف ما شفتوا معنا. ها هي كتبقى على هذا الشكل هذا. على هذا الشكل هذا كنشدوا لي بواط ديالنا، من الاحسن يكونوا صغار باش الوقت اللي بغينا نستهلكوا هذا الحامض المصير تكون عندنا كميه اللي هي غادي نستهلكوها في وقت المحدد ليها، بلا ما نحلوا لي بواط اللي هما كيكونوا كبار كنبقاو نهزوا منهم. وهذا من احسن المحبذه. هذه الطريقه كنعتمد عليها دائما في التصيار ديال الحامض ديالي. هذا الحامض فكرة هو بلدي طبيعي بيو بدون ادويه ولا اي شيء. كنشدو كيف ما قلنا الحامض كنعمروه بالملحه وكنضغطوا عليه مزيان حتى كيخرج داك الماء ديالو. كنبقاو نزيدو الكميه اللي انت بغيتي، كتبقاي تضغطي على الحامض حتى كيخرج داك الماء. فكيتصير غير بالماء ديالو والملحه فقط على هذا الشكل هذا. كيف ما شفتوا كيبقى يخرج داك الماء ديالو حتى كيوصل الفوق. ومن بعد ما كنلاحظوا انه هو تصير لينا مزيان، كنشدوا زيت الزيتون وكنقصوا الكميه ديال هذاك الماء وكنديروا فيها الزيت. كيف ما شفتوا ها هي الطريقه، الشكل النهائي ديالو انا موجود عندي. فايت ليا مصيره كيجي على هذا الشكل هذا رائع جدا، يجي على هذا الشكل. وحتى هذاك الماء ديالو ولا ديك التعليكه ديالو فهي رائعه حتى هي كنطيبوا بها. وكيجي في المملحات يجي رائع جدا، في البسطيلات المالحه، في الدجاج، كيسرع الماكله مزيان. ملاحظه مهمه، كنبقاو نشدو هذوك لي بواط ديالنا كنقلبوهم كل مره على جهه حتى كيتصير لينا مزيان الحامض ديالنا. وكيف ما قلت كنحيدوا ديك نص الكميه ديال الماء، بعد ما كيتصير كنزيدوا عليها زيت الزيتون. كنتمنى هاد الطريقه تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها ان شاء الله، فهي سهله وجد بسيطه. وكنتمنى تشتركوا وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. في امان الله وحفظه.